وسهلا، مرحبا بكم في الأحد الرياضي. بالرغم من أنه الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم تركن للراحة الأسبوع هذا، لأنه نهاية الأسبوع كانت نهاية الأسبوع عرفت عديد من الأحداث بعد إلغاء مباراة النادي الإفريقي وإيلاس فيرون. موضوع أثار الرأي العام، أصبح موضوع رأي عام، غضب جماهيري كبير. الموضوع هذا باش ياخذ حيز كبير الليلة من الأحد الرياضي هذا، ومواضيع أخرى باش نتعرفوا عليها مع بعضنا في ال sommaire. تفضلوا. في لقاء متأخر لحساب الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم، نجم المتلوي يلحق بالنجم الساحلي هزيمته الثانية على التوالي. إلغاء ودية النادي الإفريقي وإيلاس فيرون الإيطالي حدث نهاية الأسبوع، الأسباب والتداعيات. في مونديال الأندية بقطر، الترجي الرياضي يحافظ على مرتبته الخامسة ويتوج بجائزة اللعب النظيف، وحمد الهوني هداف المسابقة. وفي ولاية بنزرت، مصير غامض لأهم لاعب المنطقة، 15 أكتوبر ببنزرت، عزيز جاب الله بمنزل بورقيبة. مشاهدة طيبة. في الحقيقة برشا مواضيع الليلة إلى جانب المواضيع اللي كنت قدمتهم لكم في السماغ. للحديث عن كل هذا عنا اليوم ضيوف ما شاء الله، ولكن البداية ستكون مع المحللين كالعادة. سي عمار صويح، مرحبا. مرحبا بك رجاء، بالحضور وبالشهادة المشاهدين، وإن شاء الله تكون حصة في المستوى يستمتع بها السادة المشاهدين. أكيد إن شاء الله. أيضا سعيدة أنه يتواجد معنا اليوم المدرب القدير يوسف الزاوي. مرحبا سي يوسف. مرحبا، مرحبا بالحضور، مرحبا بكل المشاهدين. إن شاء الله تكون وجودنا معنا يعطي الإضافة. أكيد متأكدين من الإضافة نتاعك يوسف، مرحبا. أيضا نرحب بالزميل الصحفي طارق العصادي عن جريدة آخر خبر. مرحبا يا طارق. مرحبا بك رجاء وبسي يوسف وسي عمار سعداء وكافة مشاهدين القناة الوطنية الأولى. شكرا ليك. قبل ما نمشيو للمباراة المتأخرة بين نجم المتلوي والنجم الساحلي، نمشيو مع فاصل إشهاري ثم نعود. غريبة حكايتنا، قلوبنا ديما معبية، تحب أكثر من طاقتها، هذه قوتنا. قلوبنا لا تعرف لا خوف ولا رهبة، قلوبنا نجمة عمرها ما تضيعنا. بال Étoile Mobile هالمحبة عمرها ما تطفى، قد ما صوتنا يعلى قد ما l'Étoile تقوى. جمهورك كبير، نار تكدح، دم أحمر كيف الجمرة يحرق. وين ما لعبت وين ما كنت ديما معاك، ديما حاضرين، ديما الفوق. رايتك عالية بناسك غالية، تعيش في كل نفس وحتى كان تقص. النجمة هي الساس، هي العلاش ومن غير ما تسألونا كيفاش. قلوبنا تعطي من غير حساب. لل Étoile محبتنا كل يوم تزيد تقوى. 5 عروق قلوبنا نجمة. بال Étoile Mobile ديما معاك يا l'Étoile. في هذه الآونة بالضبط يعطي الحكم مراد الجربي إشارة انطلاق مباراة النجم الرياضي بالمتلوي وضيفه النجم الرياضي الساحلي. حكم طبعا يعطي إشارة التنفيذ هيثم المحمدي، ثم مباشرة حمزة الأحمر في التنفيذ، تصويبة قوية ومشى تقريبا للقائمة الأيسر لمرمى الحارس عبد السلام الحلاوي. التنفيذ، كورة في القائم الثاني، رأسية من الديارة والهدف الثاني، لكن ثم راية من مساعد الحكم الأول يلغي الهدف بداعي التسلل. الماجري وعملية خطوات وعمق الدفاع وعلى الشباك الصغيرة. قبل انطلاق ايضا الشوط الثاني من هذه المباراة، تغيير في تشكيلة النجم الرياضي الساحلي، خروج داروين غونزاليز. ودخول فراس عيفية، وبداية إذا الشوط الثاني بين النجم الرياضي بالمتلوي وضيف النجم الرياضي الساحلي. يتعكس الهجوم بسرعة لفايده النجم الساحلي عن طريق فراس بن عفيه، ثم تدخل الدفاع وتبقى الكره لفايده النجم الساحلي عن طريق مهند عيسى، والتصويب ممتازة من الحارس عبد السلام الحلاوي. حمزة الاحمر يتولى تنفيذ ضربه الزاوية، ثم تدخل الدفاع وعلى مستوى القائم الاول مهدي بن نصيب يبعد الكره، كانت خطيرة على مرمى الحارس عبد السلام الحلاوي. كرة ترجع من جديد عن طريق فراس عيفية، ثم رامي البدوي تحويل وجهة اللعب تمشي إلى أنيس سلتو، ثم أنيس سلتو ماذا يفعل بالكرة؟ التوزيع على مستوى القائم الثاني واختيرة، كرة اختيرة على دفاع النجم الذي بالمتلوي. ديارة يحافظ على الكرة، بدل وجهة اللعب تمشي لمحمد علي سالم، التصويب ورأسية وتدخل الدفاع، تبقى الكرة لفاية النجم الساحلي عن طريق زياد بكوش، زياد البكوش وعملية خطيرة وفي القائم الأول ممتازة من الحارس مكرم المديري. 6 دقائق تفصلنا على نهاية الوقت القانوني في هذه المباراة، والأسبق دائما للنجم الرياضي بالمتلوي منذ دقيقة 14 في الشوط الأول. نتابع هذا الهجوم لفاية النجم الذي الساحلي، كرة ورائية تمشي في اتجاه بلال الماجري ثم وسط الميدان، وثم فراس عيفي يطلب الكرة توصل له، يوزع الكرة داخل مناطق 18 متر، رأسية تعود من الدفاع بالتحديد من مهدي بن نصيب، ثم محمد علي سالم يرفع الكرة عالية كما جات، يبقى الهجوم لفايدة النجم الرياضي الساحلي، ثم حمزة الأحمر في وسط الميدان في مناطق النجم الرياضي بالمتلوي، ثم التمريرة قصيرة في اتجاه كريم بالعربي، رأسية تعود تمشي إلى مالك البولعابي، يعكس الهجوم لفايدة النجم الرياضي بالمتلوي، ثم الكرة في اتجاه الديارة لكن أسبق منه بياء السلامي، والمرة أخرى دفاع النجم الرياضي بالمتلوي واقف طبعا كما ينبغي في هذه الدقائق الأخيرة اللي تشهد سيطرة واضحة للنجم الساحلي. ديارة من جديد، ثم كريم العريبي، كريم العريبي والحكم يأمر بمواصلة اللعب، يعطي طبعا الأسبقية، تمشي الكرة اتجاه جهة اليسرى، ثم حمزة الأحمر، حمزة الأحمر يحافظ على الكرة، ثم كريم العريبي يطلب عملية خطوات داخل مناطق 18 متر، تبقى الكرة لفاية النجم الساحلي، التوزيع ممتازة من دفاع النجم الرياضي بالمتلوي. كرامي البدوي يرفع الكرة عالية داخل مناطق 18 متر، ثم تعود رأسية من فؤاد التمومي، وعملية خطيرة لفاية النجم الساحلي، والتصويب والكرة مشات سهلة، فراس بن عربي او بهاء الدين سالم، فراس بن عيفيه يطلب الكرة منفرد بدون رقابة توصل له فراس عيفيه. وفي هذه الآونة بالضبط يعلن الحكم وليد الجربي على نهاية المباراة بين النجم الرياضي بالمتلوي وضيفه النجم الرياضي الساحلي بنتيجة 0-0. الهدف الوحيد في هذه المباراة كانت حق في الشوط الأول بالتحديد في دقيقة 14 من أقدام هيثم المحمدي. أول حاجة ساعة 3 نقاط مبروك علينا ضد النجم الرياضي الساحلي اللي نعرفه فريق يعني l'effectif اللي موجود عنده، فريق زاد ممسوس في المقابلة الفارطه، لكن حاجيتنا نحن بالنقاط كانت اهم من الفريق اللي ريناه. اليوم شوط اول خدينا فيه الغاية نتاعنا اللي هو هدف، سجلنا هدف ثاني زاد l'avantage كان عند الفريق نتاعي surtout ب les balles arrêtées. مقابله كانت ممتازة الشوط الاول، الشوط الثاني تعرف يعني حتى même بعد ال 15 minutes نتاع الراحة طولنا اكثر 30 minutes، الفريق il va donner à fond باش يخرج، ال qualité اللي قاعدة موجودة ونشوفوا في التغييرات نتاع الفريق. عطيت consigne اللاعبين نتاعي surtout بال esprit اللي ولا موجود surtout في المقابلات الفارطه، انه ولت فما ثقة كبيرة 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 عند اللاعبين، يعرفوا يستحفظوا على المقابلة نتاعهم. نحن حاجياتنا انه باش ننتصروا النجم الرياضي الساحلي، باش ناخذوا 3 نقاط، باش نوليو 9 points. الحمد لله نجحنا فيهم، لكن ان شاء الله اللي جاي افضل واللي جاي احسن. Dans l'équipe qui aujourd'hui a joué de notre équipe, il y a des joueurs qui a profité la chance, il y a d'autres joueurs qui malheureusement ils n'ont profité pas la chance, il a montré qu'ils sont pas qui ne méritaient pas même rester à notre équipe. Et il y a des joueurs qu'aujourd'hui, il a mérité, il a montré qu'il a la chance de continuer aussi dans l'équipe. Et finalement, il y a une autre considération. Aujourd'hui, l'équipe a essayé de gagner le match, a essayé de jouer, mais je ne comprends pas pourquoi un match de football professionnel se joue en ce terrain, en cet stade. Pas encore, je comprends pourquoi la fédération, ou je ne sais pas qui, accepter que ce match aujourd'hui se joue ici. Ce n'est pas un terrain pour le football professionnel. Darwin s'est blessé, alors c'est pas, je comprends pas pourquoi c'est joue un match ici. À partir de ça, notre équipe, c'est vrai que c'est possible qu'aujourd'hui c'est un match difficile de jouer, pas confortable. Et c'est possible aussi que la situation interne de notre club aussi c'est difficile de gérer parce qu'il y a des joueurs qui ne sont pas en ce moment en une situation stable. Et ça, c'est une situation que je ne sais pas, ce n'est pas moi, c'est le club, c'est le président qui doit gérer, qui doit dire s'il y a une solution ou il n'y a pas une solution. Mais je pense que tous les professionnels, nous attendons pour une solution. إذن كانت هذه المباراة اللي احتضنها ملعب المظيلة. في الحقيقة تعرفوا نعاودوا نذكروا انه راهو تلفزيا وفنيا ما نجموش نعديو المباراة من ملعب المظيلة. المهم انه الخبر السعيد انه من هنا لبداية مرحلة الإياب نجم المتلوي باش يرجع يلعب في الملعب نتاعو. نجم المتلوي فرحة ال gazon اللي خلطوا بعد عنا تحقيق خاص عليه. أيضا اليوم الانتصار الثاني سي فوزي في الموسم، وبدا ثم استفاقه مع قدوم ماهر الجيزاني للنجم المتلوي. يوسف سي يوسف. طيب البداية كانت صعبة جدا، وخاصة الفريق المتلوي نعرفوه بالامكانيات نتاعو. في الفترة الاخيرة من السنة الفارطه فما مردود تراجع تماما، ماهوش هيك حقيقة فريق المتلوي، يعني نادي المتلوي مش هيك، مو هذا الفريق الحقيقية نتاعو. لكن في الفترة الاخيرة هذه زوز مقابلات بعد ظهور الانتظار الكبير نتاع ال gazon كي جاء، فما نوع من الراحة نتاع الملاعبيه والكل ما هو يسير في الفريق. عملوا زوز انتصارات هامين وهامين جدا، وخاصة الانتصار نتاع اليوم على فريق نجم الرياض الساحلي يعطيه معناها دفع معنوي كبير ياسر للمستقبل، وهذا ما اكدوا المدرب نتاعو، معناها قال اليوم معناها كانوا يستحقوا الانتصار، والانتصار نتاعو هذا باش يبني عليه للمستقبل في الايام القليلة، وخاصة عندنا الفترة هذه اللي جاية فترة التوقف. ممكن فترة التوقف هذه يسترجع القوة نتاعو ويرجع الحقيقة نتاعو من الفريق المتلوي. سي عمار، النجم الساحلي يظهر لي اليوم تغييرات كبيرة في التشكيلة، وكنت تسمع في المدرب جاريدو الهزيمة الثانية على التوالي ويقول انه جرب برشا ملاعبيه كانوا نوعا ما احتياطيين، وهذا هو عملها يعني كانت مقصوده من اجل غربله الرصيد البشري اللي عنده. وهذا شيء نعتبره ماهوش ايجابي، ماهوش ايجابي، لانه هدف من اهدافنا من الساحلي هو البطولة، نقاط بحسابها. ولو كان متابع معناها للشأن الرياضي في تونس يعرف اللي نجم الساحلي حتى في افضل حالاته يلقى صعوبات في المتلوي. donc هذا ضريبة معناها صحيح المشاكل اللي موجودة واللي قايمة، ماناش باش نقولوا معناها ماهيش موجودة، لكن زاد فما هنالك جزئيات بسيطة كانت مقتضيات الامور تكون ابسط الاشياء موجودة، اللي هو يكون عنصر فاعل على المستوى الفني باش ينجم يوضح الامور للمدرب اللي راهو اللاعب كهذا واللاعب الاخر قادرين ولا غير قادرين، بدون اختبار، بدون ان نجازف، بدون ان نخسر يعني النقاط. هذه حلقة فارغة، كان فما مدير كورة ما فماش مدير كورة، الاقتناء معنا على الاطار الفني السابق كان ينجم يساعد، لان الاطار الفني السابق من اللي توجد كانت تكون عنده رؤية او موجود معاه هو عماد بن يونس، كانت تكون عنده كلمة في الموضوع هذا، يعرف اللي اللاعبين هذوما تكون عنده الشخصية اللازمة والجزء اللازمة باش يعطي معناها رايه في الموضوع هذا، لانه نتصور اللي الاسماء اللاعبين باش يغادر الساحلي كانت تكون معناها محسومة، ما هياش لما نغامر باش نخسر نقاط ونقول هذوما اللاعبين. نتصور انا شفت توا الاحمر مثلا لما ضاعت كره، طريقه الرجوع نتاعو تاع انسان يعني متهاون معناها في المباراة كليا، ولو المباراة ما شفتهاش، مجرد انا خسرت. donc هنالك يعني اشكاليات على الوضعية في الشان هذا، وزد على ذلك الوضعية اللي فيها نجم الساحلي صحيح معناها من ناحية التسيير وكل كذا مشاكل، فحبينا لو تكون حتى الامور الفنية ما تتبعش بتلافي بعض الامور من مثل الطريقة هذه، كون باش نجازف ونغير لاعبين ونجرب وكذا، مش في حاجة لها نجم الساحلي، على الاقل تخلي معناها النتائج تحفظ ماء الوجه نتاع الامور الادارية والتسييريه اللي ما هياش على افضل حال. donc خليني نقول اليوم هنالك عمل ما كانش يعني ايجابي على مستوى الجستيون، على مستوى التعامل مع المقابلة. فيما يخص التعليقات نتاع المدرب فهذا هو يعني الوضع، هذه هي الاختيارات. تحس فما تململ من التصريح نتاعو. يتململ حبيبي، ياخذ 100 مليون ما يعرفش الوضع. انا لو كان مدرب تونسي يقول ما عنديش حق تتكلم هكا، لانه انت باش تاخذ فريق تعرف امكانياتك، تعرف مثلا المدربين التوانسة نعرف امكانيات هذه، اللي ما نجمش يعيش في الظروف هذه، ما نجمش يخدم في الظروف هذه، ما يستلمش الفريق. استلمتها ممنوع عليك، معناها مش من المستحسن ما تذكرش اللي فما ضايقه، معناتها فما مشاكل ادارية، ارضية ملعب، ما عندناش الحق احنا كتوانسه لما تقدم على حاجة تشتغل فيها انت تتحملها كاملة. ما هو اجنبي، donc هنا زاد نتصور حتى في الظرف هذا الخيار بتاع مدرب اجنبي جانب معناها الصواب. لا، خاصة وانه النجم الساحلي تنتظر مباراة هامة الاسبوع المقبل نهار الجمعة في اطار الجولة الثالثة لكاس رابطه الابطال ضد الهلال السوداني. كيفاش تشوف المباراة هذه سي عمار، خاصة بعد هالزوز هزائم اللي نجم يأثروا معنويا، ضربتين في صحيح موجود، لكن بتشوف نفس آخر، بتشوف فريق آخر، بتشوف روح أخرى، لأنه ما هي إلا في نهاية المطاف l'un des autres objectifs، معناها خاطر تعرف حتى التنقل باش يمشي يلعب اللاعب في مباراة كيف نادي وكذا، هو ماذا به ما يمشيش، فيهم بعض اللاعبين اللي ينجم يتململ باش ما يعملش ال déplacement هذا. لكن مباراة Champions League باش تكون عندنا تركيز اخر، البطولة شيء، Champions League شيء، و la concentration باش تكون موجودة، وشعور المسؤولية باش تكون موجودة، بالرغم من الصعوبات معناها اللي يخدموا فيها الاداريين في الوقت هذا، ويلزمهم عمل كبير، وكما قلت شعور مسؤولية من طرف الكوادر نتاع الفريق تاع الساحلي حتى يعاونوا معناها الفريق ككل واللاعبين ككل لايجاد معناها الروح والمعنويات باش يخوضوا بها المباراة القادمة. اكيد هذا اهم شيء، تجاوز العثره والتركيز على المباراة المقبلة في اطار رابطه الابطال الافريقية. قلت تحدثت على عشب المتلوي، مسلسل عشب المتلوي، واخيرا المتلوي الاسبوع هذا اكيد بعد الانتصار، والجي اليوم ينتهي مسلسل العشب. نهار الجمعة تقريبا انطلقت اشغال اعاده تعشيب ملعب المتلوي بالعشب الاصطناعي الجيل الرابع. نتذكروا انه من 4 جوان 2018 تسكر الملعب هذا. نزيدوا نشوفوا اكثر تفاصيل على هذا الحدث في المتلوي. ناكد انه حدث مع حافظ طرابلسي، ايمن السخيري، مكرم حطاب، عماد الاجري. 10 ماي 2018 هو تاريخ آخر مباراة لعبها نجم متلوي على أرضية ميدانه لما فاز على الاتحاد المنستيري 2-1. أكثر من عام ونص تعداوا على إغلاق ملعب المتلوي بسبب مشاكل في العشب، والقرار كان بإعادة تعشيب الملعب من أول وجديد. لكن القرار اللي فرح الناس الكل في المتلوي أصبح بمثابة الكابوس. من نهارتها دخلنا في مسلسل وصول العشب جديد. المسألة هذه طالت برشا، احنا خذينا معناها الملف en cours، اجراءات ديوانيه واجراءات معناها ادارية معروفة، معناها تاخذ شوي وقت. بلديه تقول لك في الولاية، نمشي للولاية تقول لك مازال في البرط، معناتها كل مرة نسمعوا حكاية ما ثمش حتى توضيح. مرة وصل، مرة في الديوان معطل، وفي الاخر حل الركب المنتظر وانطلقت الاشغال فعليا. تو فرشنا ال gazon، ان شاء الله مازال مش نعملوا له ال colle نتاعو، نلصقوه الكل كامل. بعديك نعملوا ال traçage ونعملوا نبداو في الرمل وال grain. تو قاعدين نعملوا في ال étalage نتاع ال tapis les rouleaux باش نحو منهم des joints، ومن بعد نبداو في ال partie نتاع ال colle ونبداو نكولوا بال rouleau لين نوصلوا لل finition تاع ال tapis كامل ان شاء الله. العام الجديد 2020 باش يكون عام عودة نجم المتلوي لاستقبال منافسيه على أرضية ميدانه. إن شاء الله، وإذا كان مشيت الأمور كل كيف هالطقس هذايا المشمس هذايا إن شاء الله، إن شاء الله dans les délais d'un mois دار ال tapis مريقل. والأمل أن عملية الإصلاح تكون على أسس صحيحة، وأن بقية الملاعب في تونس تنسج على منوال المتلوي، خصوصا أن الجيل الرابع من العشب الاصطناعي هي من أحسن الأنواع ومعمول بها في عديد الملاعب العالمية الكبرى. إذن الأشغال 20 يوم تقريبا مرحلة الإياب، النجم المتلوي يستقبل ضيوفه في ملعبه. نذكر الترتيب بعد المباراة هذه المتأخرة. إذن النجم الساحلي في المركز السادس تنقص زوز مباريات ب 17 نقطة، ثم النجم المتلوي يغادر المركز الأخير في المركز 12 نلقاوه هو ونادي حمام الأنف ب9 نقاط. هو الترتيب الجديد أمامكم. كالعادة ال sondage نتاع الحصة، وكما كنتوا تشوفوا نحكيوا على ال gazon، نحكيوا على العشب الاصطناعي، وبعد ما زلنا باش نحكيوا على ملعب 15 اكتوبر، على ملعب منزل بورقيبة، على ملعب تينجا، باش نمشيوا لبنزرت ونشوفوا حاله الملاعب. وهذاك علاش ال sondage اليوم حبيناه يكون في نفس هذا الاطار. donc السؤال: هل انت مع او ضد، هل انتم مع او ضد الميادين المعشبه اصطناعيا في الملاعب التونسية؟ تنجموا تشاركوا وتتفاعلوا معنا في صفحة الأحد الرياضي على الفيسبوك. هذا في ما يهم ال sondage. الفقرة الموالية ستكون أكيد عن الحدث في نهاية هذا الأسبوع، والحدث أكيد ماهوش حدث به حتى طرف، بما أنه جماهير الإفريقي وكل الجماهير الرياضية في الحقيقة كانت تستنى في مباراة جالا بين النادي الإفريقي وضيفه إيلاس فيغون الإيطالي، ولكن مع الأسف المباراة هذه ما تلعبتش لأسباب تنظيمية. ونرجعوا بعد لأنه مسلسل كبير ومواضيع شائكة باش نحكيو مع كل الأطراف، نحاولوا أن نستجوبوا أو نسمعوا آراء كل الأطراف اللي تتعلق بتنظيم هذه المباراة، والجمهور هو ليحكم. البداية قبل ما نستقبلوا ضيفنا الأول حول هذا الموضوع، جماهير الإفريقي اللي ضحات بالغالي والنفيس من أجل أخذ بزمام الأمور ومساعدة الجمعية، والهبة الكبيرة واللطخة الأولى والثانية. يظهر لي اللطخة اليوم ما كانتش في مستوى انتظاراته، حب ينقذ الفريق، ولكن اليوم باش نرجعوا لسرد وقائع هذا المسلسل وكل ما حف بمباراة النادي الإفريقي وإيلاس فيرون مع الزملاء حسام غراد، خالد اليعقوبي، عمر مالك في التركيب. سيدي وحومة مدينة أحمر أبيض شوارع شرايط تعليم كبيرة شعر في اسمكم سطع فيدي الشعب حمينا احنا نبنينا سوارك الروح والدم مهدينا بينا يا وعالم قامك وين اللي منخوف. جمهور حير العالم، حكي عليه اللي يعرفه واللي ما يعرفوش، فرض الاحترام على اللي يحبوا حتى على اللي ما يحبوش. شعب التخ كل الأفكار المسبقة وكل معايير قياس الحب والانتماء. عقلية وصلت الخدام والبطال والطالب والتلميذ، المرأة والراجل، الشايب والصغير، باش يلموا أكثر من 5 مليارات في ظرف شهرين. حب و appartenance خلاو 60,000 clubistes يعبيوا رادس في ماتش افتراضي ما فيه حتى منافس وما فيه حتى فرجة، في سابقة عالمية واللي يحب ما يحسبش. جوارات من جهتهم ما قصروش، أغلبهم ما همش خالصين، وفما حتى شكون عنده عام ما خلص الشهرية، ومع ذلك شادين البلايص طولة في ال championnat حتى بعد خصم 6 نقاط من الفيفا، وهذا موضوع وحده لازم حصة ولا زوز. باهي هالتعب والتضحيات ما يستحقوش match gala يتفرهدوا به وينساو به مشاكلهم اليومية. الهيئة ما كانتش من العاكسين ويعطيها الصحة ما قصرتش، برمجت لنهار 12 أكتوبر 2019 مباراة ودية ضد بريشيا الإيطالي. الإعلان صار على الصفحة الرسمية نهار 31 أوت، هذا قبل ما تتلغى المباراة بصفة نقولوا عليها ضمنية، والجمهور ما سمع بإلغاها كان عبر الصحف. ولهنا السؤال الأول اللي يطرح روحه، علاش ألغيت مباراة بريشيا؟ أيا ما عليناش، نقولوا الهيئة لما تروحها تحركت وأعلنت على إقامة مباراة ودية ثانية نهار 22 ديسمبر في رادس ضد بطل إيطاليا العام 85 الهيلاس فيرونا، وتساكر هبطت وبدا البيوع والإقبال كالعادة، والكل يمني النفس بطرح جالا من نوع طرح ال PSG وجالاتا سراي. في وسط الجمعة هذية الفريق الإيطالي هبط ال programme complet بتاع رحلته لتونس، وأعلن على وصوله لمطار تونس كرتاج نهار الجمعة على الساعة 4 مساء. في النهار وال date والساعة في قاعة انتظار المطار الجماعة ما ظهروش، قبل ما نسمعوا مرة أخرى وبعد ساعتين وعبر الصحافة على تأخير موعد قدوم الطائرة إلى الساعة 7. جات 7 وقيت وما فما حتى طليان يظهر في المطار، قلنا بالك شي retard مرة أخرى. جات 8، جات 9، 9:30، الموقع الرسمي للفريق الإيطالي يعلن عن إلغاء رحلة الفريق إلى تونس بسبب مشاكل تنظيمية. بعدها بساعتين إدارة النادي الإفريقي تهبط بلاغ رسمي على الصفحة الرسمية بتاعها توضح فيه أسباب عدم قدوم النادي الإيطالي نهار الجمعة، وأنها فضت جميع المشاكل وتلين باش يجيو وباش يصدروا بلاغ يأكدوا فيه عن قدومهم لتونس وإقامة اللقاء. استنينا السبت في الصباح. جماعة فيرونا ما كانوش منعكسين، هبطوا البلاغ مع 11 غير ربع بتاع الصباح، أما باش يأكدوا مرة أخرى عن عدم مجيئهم إلى تونس. هاللخبطة التنظيمية وهالهزان والنفضان الغير مسبوق شكون في الآخر باش يتحملوا؟ جاسمين أرويز كما قال بلاغ الإفريقي، وهي شركة ما زالت حتى ما بداتش تطير. ديوان السياحة اللي كان من المفروض أنه خلص تذاكر الطيارة، ما هل أنهم في بالهم؟ هيئة الإفريقي اللي finalement جبدت روحها ورميت المسؤولية كاملة على المنظمين في إنسايد تونيزيا. على كل الأسئلة هذه الكل تنجم تلقى أجوبة عند هيئة مكافحة الفساد اللي تكفلت في الملف ومش تبدأ تنظر فيه منه غدوة. أما أهم مكون في عائلة الأحمر والأبيض واللي هو جمهورها، قرر من خلال وقفته الاحتجاجية البارح واليوم في البارك شكون المذنب الوحيد وشكون وراء المشاكل بتاع الإفريقي الآنية والسابقة منها. أي محب يقول لك وقتاش ماشيين، ما فهمتش أنا شو أخي، ما باش تسقي الحج ال club يودي يسيبها، يودي يسيبوها على سهلة ال club. نوجه نداء إلى الرؤساء الثلاثة، رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة ورئيس مجلس البرلمان. معناتها إذا يراو في ناس قاعدة تفسد اليوم في الأرض وما يكلموهمش وتبدا عندهم حصانة معينة، فاش يستناو؟ راهو جمهور النادي الإفريقي صحيح متربي وعاقل، أما راهو وقت اللي توصل للزنقة الهارب ما عادش معناتها باش تتفضل. انا طالبين حاجة بركة، لا تقول لي صلح على قد اخرج استقالة جماعية، كي باش تمشي بالسياسة، انا اليوم بالسياسة، كي باش تمشي بالسياسة باش تولي في الشارع. شكرا للزميل عادل بن عمار اللي تحول للمركب قدام البارك وصور لنا الوقفة الاحتجاجية لاحباء النادي الافريقي. نحب نرحب اليوم معنا السيد مجدي الخليفي نائب رئيس جمعية النادي الافريقي. مرحبا سي مجدي. مرحبا بك ومرحبا بجميع المشاهدين. كنت تتفرج، جماهير الافريقي كانت تستنى في فرحه. كنت نتفرج قبل ما نخلطوا الجماهير النادي الافريقي، كنت نتفرج في ال one man show اللي عملها السيد اللي قاعد يتكلم في الحصة. ساعة حبيت نصلح له حاجة، l'équipe راهي كانت باش تهبط في ال T2، معناها اذا كان ماشي المطار T1 ما هو باش يلقى حد اللي يتبع فيه بالساعة، ما هو باش يلقى حد. مش هو اللي يتبع، الجماهير الافريقي كلها تتبع. ثاني حاجة سامحني، ثاني حاجة راهو من البارح حكيت انا في اذاعات، باش نحاول ما نكونش متوتر، انه راهو اللي باش يحكي على تنظيم مقابله دولية يلزمه على الاقل يكون مطلع على القانون نتاع الفيفا. راهو المقابلات الدولية فيها منظمين دوليين عندهم ال certificat FIFA نتاعهم، عندهم l'attestation FIFA نتاعهم، عندها القانون نتاعها، et en fonction يتحدد شكون ال fautif. معناها مش عملنا مقابله مع فريق، الفريق هذاك ما جاش، automatiquement c'est le Club Africain qui est fautif. ثم بنود نتاع عقد وتو نوضحوا بالتفصيل. هذه ملاحظات اوليه. اي لا لا، اما تو نرجعوا بالتفصيل هذا الكل. حتى الزميل الصحفي ظلي ما اخطاش، راي خاطر هي مشربكه برشا، يلزمنا مش الناس الكل متبعة، donc يلزمك باش تتبع بال détail البلاغ والبلاغ المضاد وهذا اش هبط وهذا اش ما هبطش، زاد باش الجماهير تفهم، مش كان جماهير النادي الافريقي اللي متبع، حتى الجماهير الرياضية اللي تتبع فينا داخل تونس ولا خارج تونس، اللي ممكن يتعاود في الظروف هذه، لانه هو الامور شائكة بصراحة. الحاجة الثانية حبيت نجاوبوا على ماتش بريشيا، علاش ما صارش؟ سهل ياسر، مش ماتش بريشيا بركة ما صارش، خاطر كان مبرمج ماتش اخر زاد في الشهر اللي بعده مع مايوركا، انه ما ثماش terrain باش تكور فيه، راد تسكر. ويظهر لي الجمعيات هذيا ما تقبلكش باش تلعب في رادس وحتى في المنزه، حتى كان باش تلعبها في المنزه باش يولي ماتش خسارة صافي. après tout الماتشات هذه واش نعملوا فيها نحن؟ باش تدخل مداخيل للجمعية في الوضع الراهن. اذا كان باش تلعبهم في المنزه قدام 5000 متفرج تولي المقابلة ما تخلصش حق. باهي، هات خلينا في المقابلة هذه نحكيو من الاول كيفاش تم الاتفاق، شروط العقد. كأي مقابلة دولية تعدينا بمنظم مقابلات دولية اللي هو شركة جوستا تريدينغ، وتم امضاء العقد بيننا وبين فيرونا وبين جوستا تريدينغ. وبالطبيعه بعد ما نمضيو ثلاثه، ثم un document ce qu'on appelle un match agreement يتصح بين زوز اطراف والمنظم ويتبعث للفيفا، باش تبدا الفيفا بيدها في بالها بتوقيت المقابلة وانه المقابلة ذيك الدولية الودية مبرمجه والكل. ومن بعد ندخلوا معناها وقتاش باش يخلطوا لنا. والواحد هو فيرونا كان جاية pour un mini stage في تونس، معناها في ثلاثة حصص تدريبية ومقابله في كره قدم. bon، صار نرجعوا لشركات الطيران باش نعاودوا نرجعوا تو نحكيو على النقل الجوي. donc صارت consultation، بالطبيعة نحن المقابلة ذي نحبوا ندخلوا منها فلوس، donc ثم ناقلين جويين ما جاوبوناش بالكل على المطلب نتاعنا، وثم كيما ثم شكون جاوبنا والسعر نتاعو غالي من برا من تونس، بين 35,000 و 40,000 اورو والبرا من تونس باش نخلصوا، وبين شركة تونسية اللي هي جسمة ايرويز اللي جاوبتنا وعرضت 29,000 اورو. donc الاختيار وقع على شركة جسمه باش نواصلوا معاها. بعثت لنا يظهر لي ال facture، وعندكم التصاور نتاع les documents. بعثت ال devis، بعد بعثت ال facture proforma، بعد بعثت ال confirmation وال plan de vol، كل شيء واضح. بعد مشيت لها ال bon de commande نتاعها، امورها الكل، الماتش اموره مسكره، معناها الفريق جاي. فوجئنا يوم المقابلة ان يقولوا انهم ما تحصلوش على l'autorisation de vol. donc مشينا للحالة الثانيه. المعلومة هذه ما كانتش عندكم من قبل؟ نهار الماتش معناها فقتوا به، نهار اللي باش كانوا باش يجيو؟ ال bon de commande، شكون ال bon de commande؟ راهو صادر، تحكي عليها. لحظه، bon de commande نقولوا النادي الافريقي عنده قلة اجتهاد ونمشيو في التوجه هذا. ال bon de commande راهو بعثته لهم l'office national de tourisme، ويظهر لي l'office national de tourisme معناها ديوان فاعل في تونس ويعرف الشركات ويعرف الوضعية نتاعهم الكل، فهمتني؟ معناها هذوما des professionnels en la matière وعندهم les vols صباح وعشية وكل يوم. اي، المشكلة مش في هذا راه. نواصلوا. المشكلة مش في l'ONTT راهو اللي بعث. مدام، لهنا راهو ثم عمليه، راهو juridiquement ثم عملية تحيل هذا اللي صار. إيه، على حسن نيه. من شكون التحيل؟ او باش نوصلوا، كي نوصلوا التسلسل. تقول تحيل تولي سوء نيه. لا، على ديوان السياحه. bien sûr، اذا كان لا لا، ديوان السياحة ما عنده حتى دخل. ديوان يعرف وضعية الشركه، partenaire نتاعنا اعطاه، خاطر هو معناها اعطاه المطلب التزويد، ال bon de commande، على اساس انه باش يؤدي الخدمة ذي المطلوبة منه. باهي. اللي هي الخدمة المطلوبة منه باش توضح. باش يجيب فريق فيرونا لتونس وباش يرجعوا لايطاليا. حسب تصريح الديوان انه جزء من التنقل هذا وتعرف مؤسسة عموميه l'ONTT، ديوان الوطني للسياحه، donc هذا بعد ما انتم تفيوا بالتعهدات اللي تفاهمتوا، هو package كامل بين بعضكم. donc هذا الكل بالنسبة تو بعد نسمعوا احنا زاد تصريح المدير العام للديوان. donc لهنا ما فهمتش النقطة هذه. كل كلمه نقولها ثم document بعثه لكم، معناها مانيش نتكلم كلام، خاطر في الكلام الناس كل تنجم تتكلم. ثم حتى شكون خرج روحه من العملية جملة ولا خطينا وما نعرفوش في Club Africain وعمرنا ما تعاملنا معاه. لا، les documents، نحكيو بالوثائق. كي ندخلوا الخلاف من النوع هذايا، c'est les documents هي اللي موجوده، هي اللي تحكم، مش الكلام. لهنا موجوده، قلت لك تواصلوا بال bon de commande وخرجوا الفاتورة نتاعهم. اذا كان انت ما عندكش رخصه باش تطير، كيفاش تخرج فاتورتك؟ كيفاش تقبل؟ كيفاش عملت plan de vol وعاتي numéro de vol؟ هذا الكل كيفاش؟ هذا النقطة، كيفاش من الأول أنتم تقبلوا تتعاملوا مع شركة طيران ما عندهاش ترخيص باش تمشي للأجواء الأوروبية؟ يظهر لي قلت لك من الأول أنه on a procédé malheureusement، هذاك اللي موجود في تونس. نعاود نرجع بيك نكمل لك الوحدة، تنجم تعاود تطرح عليا السؤال هذا. هذه الشركة الاولى. باهي malgré ça حطيناها على جنب ودخلنا بوسائلنا الخاصة باش نصلحوا الوضعية. باهي دخلنا مع شركة نقل جوي اخر وابرمنا العقد، وكان الثمن نتاعو اغلى، كان طالب 180 مليون، وتدخل معنا سي مهدي الغربي مشكور بما انه عنده علاقة بنوفل كار ويعرفهم، donc تدخل معاهم نقصونا 40000 دينار. شخصيا مديت الفارق بخلاف ال bon de commande، مديت 40000 دينار من شيك باسمي الخاص باش وعطاونا plan de vol، وعلى اساس انه الطيارة باش تخرج. اكثر من هكا الطيارة توا او باش يجيوني les documents الاخرين توا، الطيارة elle a été déclarée numéro de vol وطلعت في التابلو، معناها كي تدخل في التابلو تراها وقتاش الطيارة باش تهبط، وبعد كنسلت، اختفيت. علاش اختفيت؟ ما عندناش les autorisations باش ندخلوا الاجواء الايطالية. اتصلنا بالجماعة في ايطاليا فيرونا وب l'aviation civile نتاع تونس، l'aviation civile نتاع ايطاليا، وجبنا لهم les autorisations. بعد ما جبنا لهم les autorisations قال لك الطيارة في جربه وما عنديش équipage. تعدينا الحل الثالث، انه نهار بالطبيعة ثم ياسر اطراف تحركت والكل، donc لقينا حل نتاع طيارة prévue باش تطلع لهم نهار لحد الصباح باش يجيو. كانت ثم شبه مفاهمه، خاطر entre-temps المنظم نتاع المقابلة جا لتونس وقعد بيننا وبين فيرونا الايطالي هذا الايطالي يعني. donc نحن ما عندنا حتى خطا من الجانب نتاعنا، خاطر attention لو كي نقولوا مقابله دولية وثم شكون يخل بالالتزامات نتاعو راه فيها des sanctions من عند الفيفا، فيها تعويضات راك باش تدفعهم، ماهيش غلطت ما عملتش ماتش وتروح على روحك. donc طلب تعويضات، طلب جماعة فيرونا وتفاهم معاهم شبه تفاهم انهم باش يجيو نهار الاحد باش تطلع لهم الطيارة. الماتش معناها الصباح تطلع لهم 8 نتاع الصباح تجيبهم، والماتش 5 نتاع العشية، ثم وقت والفيرونا ماهيش بعيدة على تونس. هذا نهار السبت وتفاهمنا مع الخطوط التونسية وابرمنا عقد، ومرة اخرى خرجت شيك ب 160 مليون من جيبي الخاص مقابل الرحلة هذيك. خرجنا ما عادش entité وما عادش حتى شيء. donc حاولنا انجاحها لاخر لحظة. بعد الفريق الايطالي تراجع، قال لك انا الجوارات نتاعي ça y est ناقصين séance d'entraînement اللي كانوا prévues باش يعملوها في تونس نهار الجمعة ما صارتش. نهار قعدوا يستناو نهار الجمعة برمج mini stage sportif ما عادش نجم نجي، وتحرمت من ال mini stage باش نجي. قال لك انا نحب mini stage ما جايش على الماتش. توا قاعدين في discussion، منظم المقابلة قاعد في discussion بيننا وبينهم باش يقع تحديد تاريخ اخر لاجراء المقابلة. لو كان جاء طرف خاسر، كان جاء طرف معناها plutôt fautif اللي هو النادي الافريقي، كان جاء fautif في الوحدة ذي، راهو جماعة فيرونا راهم ديكلاريو انهم باش يشكيو بينا وما تصورش انهم باش يفلتونا. التعويضات كبيرة راهو. mais ما فهمتش انا l'acharnement هذايا علاش على الهيئة المديرة نتاع ال Club Africain في الملف هذا. تجبد ملفات اخرين والله ممكن نسمعك ممكن نفهمك، اما في هذا النقطة اللي افاضت الكاس عاد. لا شنو النقطة كيفاش acharnement هذا اللي صار؟ نعاودها يظهر لي رئيس كل الجماهير الرياضية ولات فيها صوره تونس وسمعه الرياضة التونسية. يظهر لك عادي اللي صار واللي تعدى؟ يظهر لي سمعه الرياضة التونسية وسمعه تونس بخلاف هيئة النادي الافريقي، ثم فاعلين اخرين في النقل الجوي في تونس اللي كانوا ينجموا يتدخلوا وينقذوا الموقف. ثم اطراف اخرى كانت تنجم تتدخل او تنقذ الموقف. تمنينا الصحافة الايطالية تحكي معنا autrement، تحكي علينا autrement، كنا نتمناو انها تعمل اشهار لتونس، وهذاك اللي علاش اشهار لتونس. راهو كان تبعت الندوة الصحفية اللي صارت d'avant-match والحديث اللي صار بعد اللي صار هذا، بعد اللي صار هذا حتى التو ما جبدونا بحتى شيء. قلة التنظيم واحد اكيد فما تفاعل. لا نحن نحكي، هما بيقولوا ماشي لتونس باش نلعبوا مع النادي الافريقي التونسي، راهو ديما اسم تونس راهو مهم في الحكايات هذوم. قبل ما نمشي لك انت طارق وتتفاعل، وانت تو كنت تحكي على المنظم الايطالي، هات نسمع، نحاول نسمعوا الاراء الكل وخلي الجمهور راهو هو اللي يحكم وهو اللي يفصل. نيكولا اينوشنتين وكيل اعمال دولي، هذا l'agent FIFA اللي نسق مع زوز فرق، نسمعوه كان اليوم تحدث مع الزملاء عبد الرحمن العش واسكندر الحجام، ثم نرجعوا للبلاتو. Je suis un FIFA Match Agent. Qu'est-ce que j'ai fait, c'est faire toute la documentation nécessaire pour faire le match entre les deux clubs. Bien sûr, comme tous les matchs, il y a des compagnies qui font l'organisation logistique de le voyage. Et quand nous avons choisi une compagnie tunisienne, les jours que l'avion doit partir pour venir prendre le club en Italie, on a découvert que cette compagnie-là n'a pas eu l'autorisation pour faire ce service. Mais nous sommes restés très surpris parce que ce n'est pas possible d'offrir un service et ne peut pas donner ce service-là. Donc quand nous avons découvert ça, il faut trop tard pour te venir ici. Qui a choisi la compagnie? Nous avons demandé ici un local provider pour donner nous des informations parce qu'il a eu différentes possibilités de faire un charter directement d'Italie. Mais quand que normalement c'est le club qui organise le match, normalement c'est demande localement s'il y a une compagnie qui peut donner ce service. Donc le club africain n'est pas responsable de cette grande erreur, affréter une compagnie qui n'a pas l'autorisation de survoler sur le ciel italien. Non, non, pas parce que le club africain n'a pas choisi directement les charters et il en a fait tout qu'est-ce qu'il faut possible pour organiser cette match au meilleur. Et donc, quand c'est passé comme ça, Vérone a dit, OK, c'est passé, nous entendons qu'il faut un problème indépendant de moi ou du club africain. J'ai dit, OK, j'ai voyagé à Tunis pour parler avec le club africain pour voir si nous pouvons jouer tout de suite le match et donner la possibilité qui a déjà acheté les billets pour utiliser les mêmes billets pour le prochain match. Parce que nous pensons qu'il ne faudra pas un jour dans 6 mois. Nous regardons maintenant si nous pouvons déjà en janvier faire cette match-là. مجدي، نرجع معك أنت، تعليقك على ما جاء في تصريح نيكولا ممثل الشركة المنظمة الإيطالية. والله يظهر لي واضح كل شيء بهدوء أكثر، هو خاطر ماهوش خاضع للضغوطات هذه الكل. يظهر لي حسب كلامه النادي الإفريقي ما عندنا حتى ذنب في العملية، ما عندنا حتى reproche. كيف ما قلت لك راهو الفريق اللي عنده reproche راهو يخلص خطايا كبيرة ياسر في المقابلات الودية الدولية الودية، والحمد لله ما عندنا حتى reproche. Bon إذا كان ثم أطراف أخرى تلوج باش تعلق موضوع آخر هذاك. تفضل طارق. في كل الحالات هو مسيء لسمعة النادي الافريقي تقريبا في جمعية عمرها 100 عام انه تعجز مهما كان السبب سي مجدي انه شكون الطرف ال fautif في الحكاية هذه. عندك جمهور عامل 5 مليارات، انتعاشه فنية كبيرة برشا، جي الماتش هذايا كسر كل شيء ما بين قوسين. باهي حكيت على ماتش بريشيا مثلا، هذا كان plan B معناتها فيرونا معناتها كانش الاختيار الاول، لكن زاد ثم سوء تنسيق، كان فما ماتش تونس والكاميرون كنت نجم تنسقوا مع الجامعة الغار خاطر تلعب 13 اكتوبر. هذا في جانب ما بعد نظر الهيئة المديرة يعاب عليها بشكل من الاشكال. الشكل الثاني انه تقول لي انت هذا ديوان السياحة هو اللي يختار الشركة المنظمة، لكن كما وضع البلاد بصفة عامة فما ضبابية كبيرة برشا حتى في شركات الطيران. معنا كنا نستناو منكم شوية قراءة احداث انه شركة جديدة تقريبا خذت 27 نوفمبر الترخيص القانوني و5 ديسمبر بدات في المؤشره في الرائد الرسمي، كنتوا تنجموا تعملوا بعد نظر تسبقوا الاحداث في جانب هذايا. لكن صحيح انتم معناتها هزيتوا القضية ما بين قوسين، وخاصة شخصك انت معناتها نسمع في التفاعلات في الجمهور والكبير وكل شيء، لكن البارح زاد انت عملت في تصريح اذاعي في FM وما نعرفش في محطات اخرى طيشت قنبلة سياسية انه فما عباد زاد معارضة النادي الافريقي. هل انا الدرجة الهيئة هذه معناتها محل استهداف كبير معناتها خاطر نشوف الجمهور يطالب باقالة الهيئة المديرة، هل انه معناتها عندكم حصانه سياسية، عندكم اي طرف يدافع فيكم، والا فما زاد اطراف سياسية تحب تخدم النادي الافريقي وتحب تضربكم؟ خاطر البارح تقول انه مسؤول برتبة وزير عمل المستحيل انه باش يعرقل النقل الجوي، كلام خطير برشا، خاطر هذايا زاد لازم يستوجب شوية توضيح. حاجة المؤكدة انه مثلا الهيئة ذي يظهر ما عندهاش حصانه من عند حتى طرف. الاولاد اللي موجودين في الهيئة يظهر موجودين من سنوات في النادي الافريقي، هذا ما يقوله الجمهور ونعرفوهم. الجمهور ما ثم شكون يلعب على المشاعر، شكون يزلق كلمة، خاطر الجمهور في ياسر صغار par exemple اللي في 2010 مازال عمره 10 سنين ولا 7 سنين ولا 12 سنة مازال ما يعرفش، ما ثم اللي يعرفوا الاشخاص اللي موجودين في الهيئة ذي على الاقل مده 10 سنين يعرفوهم. Donc يعرف عندهم حصانه ولا ما عندهمش، يعرف موجودين في ال politique ولا ما همش موجودين. Donc رئيس الجمعية مشى برشا الاطراف السياسية، سي مجدي نتفاعل معاك. رئيس الجمعية ذول مشى على اليمين وعلى اليسار. Personnellement ما درت حتى بطرف سياسي وما عندي حتى علاقة بطرف سياسي و je suis apolitique. نعرف انت ممثل. احنا كي نحكيو رياضه ما فماش خير من حصانه الجمهور، واذا كان ما عندكش حصانه جمهورك كمسؤول رياضي راهو حكاية فارغة. Donc سي عمار يحب. اما اتهمت سي مجدي، راك اتهمت اطراف سياسية بصراحه، ما وضح لنا خاطر كلام خطير. باش نعاودوها. لا. اتهامات فيما يخص تنظيم المباراة هذه. خذت حظها البارح في لحظة اذاعيه، نجحوا باش نطقوني. اليوم يظهر لي ارزن شويه، مانيش باش ننطق. لا لا لا. نكون متوازن. اذا كان عطيت تصريح حب يوضح، اذا كان عطيت تصريح وضحوا. يعاودوا سهل ياسر، يعاودوا يسمعوه المسجل، يظهر لي déclaration. مش على التصريح، معناتها ما بعد التصريح شكون الطرف؟ هذا اجا نعاودوا l'acheminement. OK، نخرجوا من الكوره. انت مواطن عادي، حتى ماكش في الكوره، تتعامل مع شركة اولى، كل شيء امورها منظمه. باهي، تجيك نهارت في نهارتها تقول لك لا، تتعامل مع الشركة الثانيه، تخلص، معناها تاخذ ال bon de commande والفلوس، تقول لك OK، بعد تقول لك ما عنديش autorisation، تعطيها des autorisations، تجيب لها autorisations، تقول لك ما عنديش équipage. كي ما عندكش équipage تعطي فيه في ال contrat الواش من ال départ؟ توا برشا حاجات يلزمنا. ايه فرد نهار. يا مجدي. Compagnie اخرى وقع الاتصال بها من طرف ال compagnie الاولانية وبدات تخدم في ال dossier، وبعد صدرت لها تعليمات باش وقف. اسمعني، خلينا في الكوره، خلي يضربوا الهيئة المديرة نتاع النادي. توا انت يا مجدي، انت تقول خلصت وهم يقولوا لا ما خلصناش، فهمت؟ يظهر لي يا مدام انت موجودة في مؤسسة عموميه، انتم بيتكم يظهر لي تفهمني. المؤسسة اللي تحكي عليها الاولانية اللي قال لا، حتى المؤسسة العمومية عندك ال bon de commande. انتم كي تبعثوا bon de commande، شو معناها bon de commande؟ C'est un moyen de paiement. Bon de commande صادر على مؤسسة عموميه، مش صادر على مؤسسة خاصه. Bon de commande مبدئي ما يخلص لما يصير اللي اتفقنا به. خليني سي عمار يحب يتفاعل معك. تفضل. انا معناتها باش نشوف الوضع ما عنديش يعني المعطيات الكل الى يعني برشا دقه، لكن نحط روحي معناها كمحب. انا علاقتي بالموضوع هذا هو كونه عندي اتفاق اول مع الادارة نتاعي، مع ادارة النادي، اللي كونه عندنا مباراة جالا في التاريخ كذا، تقصينا تساكر الى اخره، نجي نلقى المباراة هذه ملغاه. Bon، لكن اللقط اللي صار كله بين من نهار الجمعة لكذا، اذا كان فريق فيرونا فهذوما ناس محترفين، اذا كان فات نهار الجمعة والوضع بسبب نهار الجمعة يدخل في اشكال وخرج من الطرح، ما عادش عنده حتى اشكال بالنسبة لي هو، لانه تعرف الامور هذيك نخدموا بها يعني مع الفرق محترفه كيف هناك، يعني ال qui fait foi هو le contrat اللي مكتوب. اذا كان نهار الجمعة فات يعني الامور ما تمشيش حسب بنود العقد اللي موجود، بالنسبة لي هو ما عادش يعني معني. العرض يتيح في الماء. يعني هو déjà هو ما عادش معني بالامر، تولي امور نتاع محابات هكا وكذا وتدخلات باش تصير الامور هذه. فيما يخص l'agent FIFA والتصرفات هذه الكل، ما نعرفش هل ترى هو هكا من تلقاء نفسه مشى خذا الشركة هذه جديدة وتعامل معاها، ما فماش بعد نظر. يا ولدي راهو في التسيير وفي الاختيارات الغالي عالي، نمشي للحاجة اللي ولو فيها 6000 اورو اصح وكذا، مع امور منظمة وفيها اكثر يعني هدوء اكثر، معناها نقولوا احنا نجاح باش ننجح العملية نتاعي. On n'est pas à 20، شفت بعد المصاريف قداش، on n'est pas à 20 50 millions près. المهم الحدث ياخذ معناها نوصلوا l'objectif نتاعو الجيد. بالنسبة للجمهور لما يسمع اللي المباراة ملغات وكذا ما عندوش المعطيات، تفاصيل هذه الجمهور. ما عندوش تفاصيل هذه الكل، وفك الهيجان هذاك سواء كان manipulé والا لا، مع الشيء القديم اللي موجود مع باش تلقى معناها يعني نوع من الغضب ونوع من تقول تحب تسميه تجني، تحب تسميه معناها يعني اللي تحب تقول. لكن الجمهور في الوقت هذايا يعني ما نجموش نحكموا فيه، نظرا اللي هو قاعد يساهم بحاجات معناها ايجابية جدا في بعض الاحيان، مش في بعض الاحيان، لكن صارت يعني اشياء اللي معناها ترجع بالعكس وترجع مضرة معناها للفريق. Donc شكون الطرف اللي باش يحمله؟ يحمل هو الاداره. Bon، ديون OK، ستة نقاط كذا، معناها اصبحت يعني حبيت تكون نحكي حتى في امور اخرى بسيطة، تكون رؤية اكثر دقه واكثر معناها منطقية واكثر معناها صحة. في الوضع هذا بتاع النادي الافريقي اللي ما ينجمش يتحمل الشيء هذا بكله بالديون. حتى فريق راهو بالديون اللي موجودة هذه بالمشاكل هذه ما ينجم يلعب le premier rôle في ال championnat ولا في ال Champions League. الشيء اللي قلته انا في السابق ويجرني للي باش نوصل الفريق انا لازم الثقيلة هذيك، ما عندي ما موصلني للشيء هذاك. لازم تكون عندي رؤية واضحة اللي الفريق نتاعي ما ينجم كان في حاله تكوين، في حاله معناها ما نفكرش في الاهداف الرياضية، ما نفكرش في كذا، وتكون عندي الجرأة باش نجابة الجمهور نتاعي ونقنعه بالامر هذا. وهذا الامر اللي بعدك من الاشكاليات، كل ما تحاول باش تعمل هدف اخر، objectif اخر sportif في الظروف هذه، الا وتعرض للعقوبة يعني المشاكل. نزيد نرجع مثلا في الناحية الفنية، نسمع المدة هذه زاد كيف كيف في بخصوص الميركاتو الاشكال اللي صاير. خلينا باش نحكيو من بعد سي عمار، باش نرجعوا نحكيو الامور الفنية. خلينا نكملوا. حبيت نقول اللي لابد يعني الغليان نتاع الجماهير ناتج لعدة تسلسلات فيها اشياء ما تتحملش مسؤوليتها، sinon باش نقولوا التبريرات تحكي فيها انت الكل صحيحه. انت ماجي الخليفي انت محب زاد، انا كان جيت في بقعة المحبين عندهم الحق ولا لا؟ نوصل لك في اخر الحصة لبقعه المحبين. خليني تو مسؤول بعد في اخر الحصة تو نولي لك محب. نعطيك حاجة، الفريق الايطالي راهو كي قعد ولا l'agent كي قعد لهنا قاعد مش بالحبابه والكبابه قاعدين نتفاهموا، خاطر هذوما في الكونتراتوات في العقود نتاع المقابلات الدولية les agents المنظمين ياخذوا احتياطاتهم. شنو يقول لك؟ اذا كان صار خلل يلزم يقع تفاديه في ال 24 ساعة، ياخذوا مده 24 ساعة لتلافي الخلل هذاك. وهو كان في تونس وحصلنا على ال contrat من تونسير الصباح وبعثناه، وتم تلافي الخلل اللي هو خارج عن نطاقنا قبل ما يوفاو ال 24 ساعة. هذاك علاش ولات هما بالعكس من الجانب الاخر ولاو يحكيوا معنا رياضيا ما نجموش نلعبوا و date اخرى. mais راهو المقابلات هذيا كي نعاود نرجع راهي منظمة بالكدا بالكدا، وراهو كنا نجموا ندفعوا الطيارة هذيا c'est un معناها اللي عطاه بين 35000 و 40000 واحد، c'est un broker étranger اللي كانت نجم نهار الماتش زاد نهار le jour J كانت نجم الطيارة ما تجيكش ولا تجيك retard، معناها c'est donc كان نجم يصير. وذا في التنظيم تاع المقابلات يتفاداوا بحكاية ال 24 heures. Malheureusement صار l'incident وكاو. معناها انت توا كي تحكي تقول لي l'agent مازال هنا، معناها ناويين باش تاجلوها المباراة لم تلغى يعني؟ لا ما وقعش الغاها، تو باش تم الاتفاق على تاريخ اخر. Attention المقابلة ذي راه هو الهدف منها حاجتين قلناها نحن. الحاجة الاولى c'est الشكر من الهيئة المديرة للجماهير نتاعها اللي وقفت بالكدا، هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية انها باش تدخل فلوس للجمعية. انا كي نقول لك انه المقابلة ذي مازالت ما تلعبتش ومدخله 400 معناها مازالت ما تقطعت حتى التذكرة، مدخله 470 الف دينار sous forme de sponsoring. معناها الله غالب لو كان مش l'incident ذي مقابله ناجحة وناجحة جدا. ولهنا نزيد نشكر معناها مجموعة كبيرة من احباء النادي الافريقي وجماهير النادي الافريقي اللي حتى في النهار الثاني 5 نتاع العشية في ال guichet يقولوا لهم لا خلينا نثبتوا الماتش يتلعب ولا لا غدوه، يقولوا قص لي قص لي. على خاطر هو حاجته باك التذكرة اللي تمشي لل litige FTF. مازلنا باش نشوفوا راي الاطراف الكل، خاطر ريت انت توا تحكي لتوا ما عرفناش وين الخلل لتوا ما فهمناه وين. على كل انت جبت بكري l'ONTT، احنا تحدثنا مع السيد المدير العام للديوان الوطني للسياحة نبيل بزيوش، نسمعوا رايه ايضا في الموضوع هذا ثم نرجعوا. الديوان الوطني التونسي للسياحة هو دخل في مشروع شراكة. احنا جانا معناها عرض من النادي الافريقي وعرض محترم، معناها وتنجم تقول مخدوم بمهنيه. معناها كان الفريق نتاع فيرونا كنا مش نقبلوه احنا من نهار الجمعة، ما ثم هناك conférence de presse تصير في فيرونا، وفي ال conférence de presse يقع ذكر تونس كوجهه سياحية متميزة، وثم 3 لاعبين مهمين من فريق فيرونا كانوا مش يكتبوا على ال page نتاعهم معناها اهمية تونس كوجهه سياحية، وتعرف هذوما يتبعوا فيهم برشا طلاين واحد، واحنا مهم ياسر بالنسبة لنا هذاك. كان الفريق معناها زاد نتاع فيرونا مش ننظموا له احنا رحله سياحية في بعض المواقع السياحية، ومش نوثقوها الرحلة السياحية هذيك، ومش يتكلموا هما على الوجهة السياحية التونسية باطناب، باش يوجهوا message للسياحة الطلاين. كانت زاد هناك عملية معناها عملية اللوجو نتاع l'ONTT Inspiring Tunisia هذاك مش يكون محمل على كافة المحامل الاشاريه. اثناء المباراه، قبل المباراه، في les conférences de presse، وحتى في وسيلة النقل اللي مش تنقلهم، معناها الحافلة وغيرها وغيرها. معناها وثم نقل زاده المباراة كان مش يكون في سكاي. هذايا الكل حسب عرض النادي الافريقي. احنا عندنا فرق مختصة قيمت العرض هذاك ولقات اللي المردوديه نتاعو اكثر برشا من المساهمة نتاعنا اللي كانت تكون المساهمة نتاعنا مع النادي الافريقي. اتفقنا كون احنا نساهموا في النقل الجوي، وزاد حتى مساهمتنا في النقل الجوي راهي كانت مدروسه. قلنا باش نبعثوا فريق يمشي من هنا باش يصور فيرونا، فريق من الديوان ويصور فيرونا غادي في وهما طالعين للطياره واثناء الطياره، ويحاولوا ياخذوا منهم حتى بعض التصريحات. donc درسناها العملية ولقيناها عندها مردوديه كبيرة على القطاع السياحي. هذاك علاش احنا وافقنا مع النادي الافريقي، والنادي الافريقي قلنا له شكون معناها اللي هو الناقل الجوي نتاعكم. النادي الافريقي بعث لنا معناها devis، قائمة اسعار، يقول ها هو راهو ياسمين ارويز هو الناقل نتاعنا. هذاك علاش احنا اتصلنا معناها في اطار الموافقة المبدئية اللي وافقناها، اتصلنا بياسمين ارويز، قلنا لهم رانا partenaire مع النادي الافريقي في العملية هذه ومش نتكفلوا بجزء من الواحد، لكن ما تلقينا حتى اجابه. كي ما تلقيناش اجابه، احنا نهار الخميس النادي الافريقي بعث لنا مشروع عقد، احنا ما امضيناش عليه. علاش؟ خاطر نهار الخميس تبين لنا كونه فيرونا ما ينجمش يجي نهار الجمعه، واحنا العملية يا اما تبدا من نهار الجمعة بالنسبة لنا العملية السياحيه، خاطر احنا مش الماتش اللي يهمنا، احنا يهمنا الرحلة كاملة اللي هي تبدا من نهار الجمعة وتوفى نهار الاحد. donc كيف تاكدنا اللي نهار الجمعة غير ممكن مش يجي فريق فيرونا، الحق ما امضيناش العقد وتنازلنا على العملية لانها ما عادش فيها معناها المردوديه المرجوه.